أصدقائي قبل ما نبلش المقطع بدي اقول لكم ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتتابعوني على حسابي على الانستغرام. وهلا بقول لكم مشاهدة ممتعة. شو يعني ما قلتي لي؟ مرتبطة ولا single؟ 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 يسعد دينك. أنا بابا عنده فيلا كبيرة كتير، إيه فيلا كبيرة كتير بس برات البلد. أنا هدول أصلا مالون عيلتي، أنا عيلتي عيلة زناجير كتير، بس أنا هدول بجي كل فترة بطلع عليهم وبروح بس. أنا عندي رانج روفر. 100 مرة قلت لك لا تدخلي لعندي وأنت مشغلة أغاني. لحظة شوي، هالغنية ما غريبة علي. اوعى يكون اللي ببالي. شو بالشهر اليوم؟ انت عطول مثل الاطرش بالزفة، انا عطول لازم اذكرك. قولي على المصيبة هي، ولك انا اصلا ما معي غير هي 100 درهم، ولك ايش عيد الام؟ لك انا بس بدي افهم عيد الام كم مرة بعدي بالسنة؟ صار عدى 3 مرات. ولك حشرة، هي 100 درهم مو مصاري الجمعية اللي قالت لك امي روح وصلها لخالتي؟ لهلا ما وصلت لها اياها؟ بتعرف اذا امي بتدرى رح تشنقك. احمدي ربك ما وديتها، لو مودية هلا كان ما معي ولا ليرة. بس منيحة ال 100 ليرة، يعني ما نقدر نجيب فيها شيء. على اساس انت كثير معك مصاري، شو قد معك انت؟ 100 ليرة؟ يا غبي، انا معي 2000 ليرة، عامل حسابي ومصمدة، مو مثلك. وانت وين موجودة؟ شو قد مصمدة مصاري بمطمورتك؟ معي بالمطمورة 400 ليرة، وخالتي اعطتني امس 50، والبابا الصبح اعطاني كمان 50 ليرة، صاروا 500 ليرة. يعني انا طلعت غبي فيكم هلا، بدكم نسيان الموضوع كلياته. شو بدي اعمل؟ والله امي اذا بتدرى تبرك تزل فيني لعيد الام الجاي، لعيد الام الجاي حتى تزل فيني. ما في غيره، ما في غيره حلال المشاكل يلي انا بلجأ له بكل ازمه، البنك المركزي. بابا يا عمري، ان شاء الله يكون رايق بس. بابا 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 الغالي على قلبي، قدوتي في الحياة، شريكي في التفاهم، يلي بينصحني على طول، سيد الجمال، جيستن بيبر العرب. اللهم صل على النبي على الجمال اللي عندك بابا، ولا شرطة العيون اللي عندك. اسمح لي اتغزل فيك كرمال الله. لا تعذب حالك، لا تعذب حالك، قول شو بدك بسرعة وامشي. شوفت عينك مخربط بالحسابات والدفتر عم باكله بسناني. الله يسامحك، بس انا الحق علي جاي انقذك من مصيبة رح تطب فوق راسك. انت اكيد نسيان عيد الام مثل كل سنة. نعم؟ شو؟ لا ما بصير اجى بهالوقت، قصدي ليش اجى مو اجى بكير، اجى شو بالشهر اليوم ليش؟ لك ايه والله صح، يوم 21 بالشهر. شايف؟ شايف مين مشغول باله عليك واكل همك؟ اكيد كنت رح تنسى وتعرض نفسك للمساءلة القانونية. يا سيدي انت ابن حلال وكمل جميلك معي ومسوق شوفة عينك، مخربط بالحسابات اكثر من 15 حساب ما عم بزبطوا معي، وبدي اكل الدفتر بسناني. بتنزل هلا انت مسوق هي 2000 ليرة، هي 2000 ليرة، بتنزل بتجيب لامك هدية محترمة وبتلفها لفة كويسة وبتحطها جنب الباب، بتقلي انا بدخل لها اياها. سوق. جد؟ 2000 ليرة؟ ولي على هالمصيبة. مصيبة؟ ولا المو؟ والله انا كنت عم بقول هيك كمان. مسوك يا سيدي، وهيك كمان في معي هون 200 دولار، بسوي لهم على التركي تقريبا شيء 2600 ليرة. بتروح على البنك اللي براس الشارع بتصرفهم كمان وبتحطهم فوقهم وبتجيب لامك هدية محترمة، بتلفها لفة كويسة وبتحطها جنب الباب، انا بدخل لها اياها. سوق. صاروا تقريبا على شيء 4600. انا ايش بدي اجيب انا؟ ولي بابا بدي اطلب منك طلب صغير هيك كثير صغير. اذا قلنا الشهر الماضي كان الحساب هيك، الحساب هون ليش ما عم بزبط؟ ايه يزبط هيك؟ يعني اذا بتعطيني منك شغله 1000 ليره بس برجع لك اياها باقرب وقت. ولك ليش ما عم بزبط الحساب؟ ليش؟ ليش؟ قولي. يا الله على هالمصيبه طبت فوق راسي هاي. كلهم معهم مصاري يجيبوا هدايا الا انا. شلون نسيت القصة؟ شلون نسيتها انا؟ لك بعتني اجيب له الهدية انا. اجيب له الهدية انا. الله، انا برنس، برنس انا. خدوج، خدوج، ايش قررتي بعدين؟ بدك تروحي تحضري عيد ميلاد رفيقتك ولا بدك تاخذي مجهود وتروحي تشتري هدية عيد الأم؟ عيفني بحالي ها، من غير شي محتارة كثير ماني عارفين ايش بدي اعمل. خلص لا تزعلي، انا بحلل لك اياها. ابوكي هيك هيك عطاني مصاري مشان اروح اجيب لها هدية لامك، اذا بدك انت كمان هاتي المصرات بجيب لك هدية لك كمان وبعطيك اياها انت تعطيها اياها. عن جد؟ والله ما بنسى لك هالمعروف طاول. مسوك مسوك، هي كرت المحل مكتوب عليه العنوان فوق بالسوق، وهي المصاري. في عندهم بالمحل علبة مكياج كبيرة فيها كل الألوان، هلا هي غالية شوي بجوز تنكسر على شغلة 100 ليرة، كملي يوم منك وأنا بس آخذ من أبوي بظبط لك وضعك. مسوك. ايش يعني ما بدك تاخذيني أروح أجيب ساعة لأمي؟ إذا ما انت ما أخذتني ما بدي آخذني لك. خلص مجودة، لا تزعل أنت كمان، هات مصراتك بجيب لك هدية معي أنا كمان، رح تكرم عينكم ولا أول شي الشغلة، أنا روح قلبي أخدمكم. هات. ولك وينه هاد تأخر كل هاد؟ ليه كل محل براس الشارع؟ ليه تأخر كثير؟ عن جد تأخر كثير. وين امي وين؟ قول لك ليش تأخر كل هاد؟ انا مو قلت تأخر، وين هديتي؟ وين علبة مكياج؟ لك ايه شو بكون؟ رح تاكلوني، طولوا بالكم، صوت موجودة. انت هذا الاحمر لك. Yes. وانت ام كرش هذا لك وهذا لك بابا. هات لهون فرجيني لاشوف. الى لك شكلها ثقيلة. وينك ام عباده؟ ام عباده، اميشكو يا ست الحبايب، تعي خلصينا. ولك امي تعي اتركي كل شيء من ايدك، تعي في شيء مهم كثير. ولك يلا جيت جيت جيت، شو بدكم بتضلوا عم تعيطوا؟ تفضلي امي، كل سنة وانت سالمه يا احلى ام بالعالم كله. هي هي هديتي انا بس لحالي. ها يا حبيب قلبي يا مجودة، كل سنة وانت احلى ام بالعالم كلياته. امي هي علبة مكياج من اغلى علبة بالسوق كلياته، فيها كل الالوان وان شاء الله تعجبك. تفضلي. ايه والله اغلى وحدة هي، كثير تعبت خدوج لقط ما لقتها، 3 ايام عم تفتح بالسوق على اجاها حتى لقتها، صح؟ وغلاوتك عندي امي زعتها لرفيقتي وما رحت على عيد ميلادها كرمال انزل وادور لك بكل المحلات لحتى الاقي لك احلى هديه لاحلى ماما بالعالم كلياته. طبعا طبعا، ليش نحن في عنا اغلى منك يا ست الكل؟ بتصدقي انا كان في عندي حسابات كثيرة وحسابات داخله في قلب بعضها ومستحيل اتركها، تركتها كرمالك بس، تركتها كرمالك ونزلت على السوق ادور لك على هديه، وانا على الطريق طفت معي السيارة، خربت، بنشر الدولاب، وقفت بنص الشارع، قطعت السير وبلشت المشاكل. بابا بابا حاج اوفرت زيادة يعني، حاج مبالغه، راح تنكشف القصة. ست بوزك انت، ليش نحن في عنا اغلى من هالعسل؟ لازم ننزل ونفتن ونتعذب وندور لحتى نجيب لها هديه تليق بالمقام. خذ على خرط. هي الهدية حقها مني بس عبيدة جاب لي اياها. لا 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 لا، عبيدة عبيدة ما هو جاب لي اياها، انا جبتها وخدوج ما راحت تحضر عيد ميلاد رفيقتها، لا احنا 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 رحنا. ولك مجودة روحي عذبت حالك انت، انت كمان بدك تجيب. شو هي؟ شو هي؟ ساعة؟ ايه ايه ساعة، ساعة حلوة، حلوة كويسة، يسلموا. يا عبيدة يا غبي قلت لك ساعة ايد، هي شو بتلبسها درية براسها؟ يا عبيدة يا غبي. لنشوف بقى ذوق خدوج. شو هدول خدوج؟ وين الالوان واللي قلتي لي عليهم انتي وقطعه كبيرة وينها؟ امي والله هي اغلى علبة بالسوق كلياته، هي ماركة لانه والماركات بيجوا غاليات كتير. يا حيوان يا عباده. على كل الاحوال يسلموا، يلا مثل بعضها وانت بخير. بس هلا اكيد اكيد هدية ابو عبيدة رح تكون متسمة كتير. طبعا انا صايرف ومتكلف، والله حطيت حق حشت الحوش كلياتها يا ابو عبيدة. تفضلي، كل سنة وانت طول العمر معي احلى معبوشة بالعالم كلياته. تفضلي. الله يا ابو عبيدة ثقيلة، شكلها متسمة والله. شو هاي؟ جايب لي PlayStation انت يعني؟ وصلات دش دش، وانا ايش عرفني؟ اسالي قصدي ايش وين؟ الله الله الله، عن جد ابوي قمة في العبقرة، قمة في الذكاء، تفكير انا وياك كثير قريب على بعض. جاب لك دش، ليش يا ترى؟ لانه عرف انا هديتي ايشو. لحظة شوي. امي لانه عرف انا بدي اجيب لك شاشة فراح جاب لك دش، هي هديتي لك، وهي الشاشة كان بدك تجيبي منها وتحطيها بغرفتك النوم. هلا بدك تتفرجي على مسلسلات على كيفك، كل سنة وانت سالمة يا عمري. يا حبيب قلبي يا عبادة، واخيرا حدا طلع مزوق. وابوي وابوي كمان متكلف ورايح جايب لك اغلى دش، وعلى ما اظن يمكن كمان فيه العاب، وعذب حاله وترك شغله. يلا كل سنة وانتم سالمين كلياتكم، كل سنة وانتم سالمين، لانه انا بدي انزل شوي مع رفقاتي عم يستنوني تحت. انه انا بجوز اتاخر ساعتين، وبجوز الثلاثة، وبجوز ما ارجع طاول. ولي حيوان.